ما حكم قول اعتمدت على الله ثم عليك؟ لا بأس بذلك، لكن ما تقول توكلت على الله ثم عليك، التوكل لا يكون إلا على الله، أما الاعتماد يجوز. نعم. وما حكم قول وكلت الله ثم وكلتك؟ لا ما يجوز توكل الله، لا تقول وكلت الله، قل وكلتك، توكلت على الله، قل توكلت على الله، لا تقول وكلت الله، قل توكلت على الله. نعم.